كاين حدا l'hôtel؟ علاش ما فرقش الناس وخلى اللعابه tranquilles؟ راه متواطئ معاهم الامن ديالهم كريم، ديما تنقولها لك، لا حتى في وسط ال terrain كريم. لا حتى في وسط. في وسط ال terrain. عندهم امن صعيب، عندهم الامن صعيب بزاف. غادي يجيو معاهم نص منهم من الترجي ونص منهم من النادي الافريقي ونص منهم. متواطئ معاهم كريم. ما imagine راه صاحبي تيتعداو على اللعابه وسط ال terrain صاحبي. الامن هذا الامن اللي censé خصو يامنك وي protéger ك هو تيتعدى عليك. غير الفرق مرة اخرى دوينا على، وحنا كندوي دائما على الامن. لما كان الترجي هنا في ال match aller وكانوا في احد الفنادق ديال المدينة اللي قريبه من الراديو، وكاينين شهود على ما نقول، ما نزيدوش في خرات. اللي ما عندوش علاقة ب l'hôtel ما يقربش ليه. ما يدوش من حداه. ما تقربش la porte principale. ما عندكش علاقة خويا، tu n'es pas résident في l'hôtel، ما خويا ما تقربش ليه احتراما للضيوف، احتراما لدوك الناس اصلا les touristes اللي كانوا في l'hôtel، انه خصنا نتوما نسهروا على الراحة ديالهم. bien évidemment اللي جاي حاط رزقو باش يجلس في un hôtel زوين ويرتاح مع راسو ويشوف المغرب ويكتشف المغرب ويعيش في المغرب، et de deux احتراما لفريق الترجي الرياضي التونسي، و bien sûr باش يبقى tranquille، باش ما يجيبوا سبتهم علينا. هذا امن يحترم نفسه وهذا بلد يحترم نفسه. اما كيكون عندك فريق في فندق وانت كتخلي الناس انهم يخليو اللعابه ما ينعسوش، je veux passer un message للعابه ديال الوداد، اللعابه ديال الوداد، لانه دابا شوية غادي يمشيو لل terrain، غادي يتغداو ensemble وغيمشيو لل terrain ان شاء الله. الله يسهل عليهم هذا الماتش هذا. بداية من رمزي مطيع، عطيت لا عطيت لا ما نخافش عليك، عملود، حركاس، ابو الفتح، يحيى جبران، طراوي، حناش، الدراري كاملين، الدراري كاملين، البحيري. البحيري عندك mission اليوم زوينة واعره. البحري. البحري عندك mission مهمة جدا. دراري ما تسوقوش لهادشي اللي واقع، تكونسونطراو على الماتش، تكونسونطراو على الماتش، تكونسونطراو على la qualification. خليتو الدراري هنا، جمهور عندكم هنا في المغرب في كازا كيتسناكم باش تدخلوا وانتم مفرحينهم. مشاو معاكم الدراري اللي تعرضوا لاعتداءات كثيرة ومريسكين معاكم. موتوا معنا في ال terrain على قبلهم، موتوا معنا في ال terrain على قبلهم، عطيو اللي عندكم على قبل الجمهور اللي مشى واللي باقي هنا، وعلى قبل كاع داكشي اللي داروا لكم. موتوا معاهم الدراري اليوم. اليوم نخلي رجلي كريم. ال terrain، اليوم ريتي نحطها معاهم كريم. ال terrain الدراري، وما تسوقوش les gradins شنو غيقولوا السبال معايا، ما تسوقوش، تفوكاليزاو على ال match. Plus important pour vous هو كريم. الماتش. واسدي. يعني الوداد عندها خبره في هادشي، راه موالفين هادشي. راه شوف ما تتلعبش 8 سنين متابعه des quarts finale، demi-finale، des finales، ديما ديما ديما. هادشي ديال l'hostilité في البلدان وديك الشيء، واللي بغى ملي مشاو الجزائر شنو وقع لها، شفنا الرجاء حتى هي بعد الخطرات شنو وقع لها، شفنا بركان واكادير بشحال هادي وديك الشيء. وحنا هضرنا حمزة تا هو يقول لك مع المغرب الفاسي، مع هادشي اللي وقع، هاد les événements اللي عندنا في المغرب، اللي ولينا تنظموا بزاف د الحوايج، عطاونا la Coupe d'Afrique، la Coupe du monde، حتى هادشي فيه شوية ديال الغيرة، كاينه الغيرة حتى هي تدخل، حتى الغيرة تدخل في هادشي هذا. ولاو مغيارين بزاف من المغرب، بلاص ما يغيروا من راسهم بلا ما خدموش بلا ما داروش ديك الشيء، تيلصقوها فينا حنا، حنا تنديروا، هذا، هادي. Mais انا تنظن بالله الوداد هادشي انا ما نظنش خلعهم شي حاجة، au contraire غادي يزيدوا يكونوا مركزين. انا تنقول لك ان شاء الله غادي يجيو رابحين متاهلين، بعدا متاهلين. ما قلتيهاش. وغادي يديروا لي خاطره باش ندير لكم باش ندير لكم المفاجاة غدا. الخبرة غادي دير الفرق اخويا كريم في هذا الماتش هادي، وكنتمنى اللاعبين ديال الوداد يكونوا concentrés في la tâche ديالهم. La qualification راه بين يديهم اخويا كريم، لانه هاد الماتشات هادو راه بين يدين اللعابه. كذب عليك كذاب يقول لك مدرب ولا هاد الماتشات كيربحوهم اللعابه. تعيا ما تقول لهم ماشي الدراري. 3 3 ماشي الدراري. 4 2 2، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ هاد الماتش ديال اللعابه. المنافيد. ما كاين لا منافيد لا والو، دابا كاع ما يبانوا لك في هاد الماتشات، كيبانوا غير اللعابه لداخل. كاين لا منافيد، كاين غير البالكون. نتمنى ان شاء الله أن الدراري يديروا اللي عليهم، انه الدراري اليوم يقدموا الماتش اللي كنتسناو كامل.